السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. شكرا للناس اللي التحقوا بالقناه، مرحبا والف مرحبا، وشرف ليا تكونوا معايا في القناه، وشكرا لكم على الاشتراك ديالكم، على ال like ديالكم، وبلا بكم الصراحة القناة راه ما كتسوى والو صراحة. كتشوفوا حنا راه جينا للدار ديالنا الثانية، العطلة راكم عارفين دائما، اختكم ام وداد في العطلة كنبدلوا حيط بحيط كما تيقولوا، تنجي لهنايا ندوز هذيك الاسبوع. المهم هاد العطلة عندهم فيها اسبوع، جيت هنا جبت الدراري وان شاء الله نتوما معنا اللي درناها نصوروها معاكم. المهم انا جبت معايا دابا غير حويجات قلالين، وجبت معايا التقضيه ديال الخضرة واللحم. انا نوريكم، جبنا الخضرة معنا اللي كانت عندي في الثلاجة، هزيتها هنايا، زيت اللحم ودرتو في هاد glacière هادي باش يبقى هكا نحطو في الثلاجة. المهم الحوايج شحال من حاجة خاصاني. المهم كما الناس اللي سولوني قالوا لي واش مفرشه الدار تمايا عندك الدار الثانية. المهم ما دايرش فيها شي فراش، عاد ان شاء الله تنقول غادي نبدا نقاد فيها، ندير تلميط، ندير شحال من حاجة. هاد الحفرة كانوا اصلا فيها هما، خصها غير تلامط ومخيدات وداكشي عاد نقادهم ليها. هنا كنا دايرين ال salle à manger هي اللي كناكلو فيها، ها هي. المهم الكوزينة راه فيها الماعن، فيها الثلاجة، فيها الفران، المهم فيها كلشي، خصها غير بلاكارات ان شاء الله نقادهم ليها. هذاك الشيء كيبغي شوية الفلوس وكيبغي شوية ديال الوقت. اما الاصلاحات راه صلحنا كامل، يعني الدار كنت شاركتها معكم صلحناها كاملة، الكبس والصباغه صبغنا داك الشيء. البيوت ديال البنات فيهم غير الناموسيات هكايا، باقي شحال من حاجة بصراحة خاصة. المهم والاساسي هو الاصلاحات، كياخذوا شوية ديال الوقت وشوية ديال الفلوس. داك الضو تيدير داك صافي. المهم ملي اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم. غادي نمشي اولا ناخذ الثوب الطليمطات هكايا، غادي نخيطهم حيت عندي الماكينة في الدار، غادي نخيطهم ونشارك معكم الشكل اللي خديت واللون وكلشي. البنات كاين البرد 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 البرد، درت واحد الطويجين هكا ياكلوه الدراري وتعشاو به. درت فيه الحار كيسخن كيدفي، درت فيه بطاطا حلوة وبطاطا الرومية العادية والدجاج وواحد الفلفله قطعتها هكا باش تعطي ديك النسمه صافي. المهم اي حاجة درناها غادي نشاركوها معكم، هانتوما معنا. صباح الخير عليكم متتبعين البنات العزاز، كي درتو كي صبحتوا؟ لاباس عليكم العائلة؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما شفتوا انا مازال كنصور معكم. المهم غادي نوجد الفطور ديال الصباح وبغيت نشاركو معكم هاد الخليع هذا كان وجدته في العيد الاضحى وكنت صورت معكم. المهم جوج ديال الطاسات كنت درت وحده ديتها للدار الهيره، المهم مبقاش فيها بزاف، بقى فيها غير شوية، وهذه حيت حنا ما كنجيوش بزاف والله الا بقات عامرة. كنت نسخن شوية وجبت واحد البيضات بلديين من عند الوالدة، عطاتني واحد البيضات الله يخلف عليها، وقلت غادي ندير تعجبني الخليع بالبيض البلدي. مسمن جبتو معايا غادي نسخنو، والقهوة قهوة تبان لي انا بحال هي الاساس ديال الفطور عندي، عزيز عليا قهوة بحال هكا في الصباح نشربها، surtout تكون مقطره، تكون فيها واحد المذاق زوين، واحد الريحة زوينة، يعني كتقاد لك المجاج. المهم انا نوجد الفطور، انتم معنا. نشارك معكم اي حاجة ونتوانس معاكم ونتوانسوا معايا. ولا لا قطة. بسم الله. حركتيها. قرملتهم ماشي حركتهم. أميرة الحليب بلا قهوة. بغيتيها؟ ايوا من جيت لهنا راه شفت جا واحد النيسين. لا احنا داك الساعة نيسين وقت ساعة الدار ياك قلت حل واحد نشافق راسي نعرف هذا واش حلمت ولا افقت. المهم حنا وجدنا دابا فطور، فطرنا سالينا، راجلي مشى يقضي شي شغالات عنده. قلت انا ندير واحد الطويجين ديال الميرنو بكري ردوها كيطيب على خاطرو ونجلس نجمع هكا الدار هي تسالي ليا البوطه. صافي قلت غادي خصني نبقى نتسنى يجي حتى الوحدة. هو الصراحة يجيني غادي يجي باش يجيب لي البوطه يكون مشى الحال. عندي نيت الفاخر هنايا في البالكون، جينا على الفاخر ونشارك معكم الاجواء، يعني نديبانيو راسنا ما غاديش نبقاو جالسين بلاش. نشعلو بعدا كاين الفاخر بارد ما كان في البالكون تما شبعان برودة. نشعلو النيت منا نطيبو عليه منا يسخن حتى الدار. عرفتي هاد الاجواء ديال هاد الاسبوع هذا مورا الشتا كاين البارد. دابا راه غسلتها الميرنا، حيدت ليها الرويس والمصيرنات. هنايا خديت جوج بطاطات، فليفله وحده حمراء وحده مطيشه، الحامض باش ندير الشرموله مع القزبر والمعدنوس. وهنا جوج خيزوات، هنا درت واحد الطيطه حلوة كناكلها غير انا. هاد الفليفله تكون حلوة زوينة في الصالح، المذاق ديالها تيكون واعر. فعلا جيتي شعلت الفاخر ولي داير الدخان. شوينا راه شعلنا الفاخر الحمد لله. خلينا الدريه كانت في la fac جات قالت لك ياك شويتو بان ليها اللحم فوق شم تحت الفاخر تهاوشتي. ما تهاوشتي يا ياسمين، قالت لك شتكم بحال شويتو بحال انا اختي دابا طويجين ديال الميرنا كاين لا والو والو. ديك راه اللحم اللي شاط من الفطور. انا قطعت دابا خيزو في الطبقة الاولى ماشي كاملة، ندير غير وحيدات ونخليه عاود باش نديرهم من فوق باش يجي محمض وزوين. نزيد هاد الشرموله باش تجي حتى الخضرة مشرمله. شوف حيدنا دابا الطواجن بقى الفاخر شاعل، قلنا نديرو عليه واحد البريريد ديال الاتاي مشحر. ها هو خليه يطيب على المهل. هو مشيو دابا نتغداو، راه البنات جلسوا باش نتغداو. البنات لقيت مشينا خرجنا من مورا الغدا، ما عاودتش شاركت معكم من مورا الغدا. البنات خصهم بيجامات دافين وقلت غنمشي ناخذهم ليهم، ملي لقيتهم رخاصين زوينين و qualité ديالهم واعرة في الصراحة قلت نشاركهم معكم. خديت غير جوج البنيتات هكايا، هذه خديتها الويدات، شوفوا ديال الكاشمير رطيطبه وزوينه فيها هاد القطيطه، هي عزيز على القطيطات. ها انتم تشوفوا من الداخل ديالها جاية دافيه، دايرة 80 درهم. شفتوا بالسريويل ديالها، والله الا مقطنه وزوينه، عجباتني وخفيفة وفي نفس الوقت دافيه. ها هي خديتها، والله الا خديتها ب 80 درهم، دايرين ليهم réclame. بغيت ناخذ حتى الاميرة بحالها، ولكن ما لقيتش القياس ديال هذه، غير فيهم L، XL و double XL. زوينين حتى اللوينات فيهم زوينين، فيهم هاد ال saumon، فيهم موطارد، فيهم كاشيري، فيهم ما بغيتش ناخذ لهم نفس اللون هذا. هذه خديتها الاميرة، نوريها لكم حتى هي زوينة. هذه تيقولوا لها ديال كاشمير حتى هي. شوف زواقات الفراكه حتى هي، يمكن فيها مشيشه، ما رديتش للبال. فيها هاد المشيشه هادي وسخيخنه، وفيها المبره في اليديدات، ها هما فيهم مبره. انا راه كنخيطهم ليهم نيت، وحده راه كنخيط فيها الاميرة وما كملت الوداد، ما كملتهاش، تنكملها في الخياطة ونوريها لكم. السريويل ديالها ها نتوما شوفوا، سروال حتى هو فيه هاد الباندا في اليديدات، في الرجيلات وحتى في اليديدات ديال التريكو. زوينين هادو، لا مشاو معايا الحمام وداكشي غيلبسوهم. المهم هادشي اللي كاين انا شاركته معكم. بصراحة قد ما عجبوني هاد البيجامات قلت نشاركهم معكم، وخليتكم على خير. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. يلا مع السلامة، وتهلاو في ريوسكم.